الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صدق الله العلي العظيم رسول سيدنا ومولانا صلوات الله وسلامه عليه يا سيدي ومولاي صاحب العصر والزمان عجل الله تعالى ونيابة عن المؤمنين والمؤمنات وكل من أوصاني بالدعاء وأهلنا الزيارة قربة إلى الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على رسول الله أمين الله على وحيه وعزائم أمره الخاتمين ما سبق والفاتحين ما استقبل والمهيمن على ذلك كله ورحمة الله وبركاته. السلام على صاحب السكينة السلام على المدفون بالمدينة السلام على المنصور المؤيد السلام على أبي القاسم محمد السلام على أبي القاسم محمد بن عبد الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين. السلام على أبي الأئمة وخليل النبوة والمخصوص بالأخوة. السلام على يعسوب الدين والإيمان وكلمة الرحمن. السلام على ميزان الأعمال ومقلب الأحوال وسيفي ذي الجلال وساق السلسبيل الزلال. السلام على صالح المؤمنين ووارث علم النبيين والحاكم يوم الدين. السلام على شجرة التقوى وسامع السر والنجوى. السلام على حجة الله البالغة ونعمته السابغة ونعمته الدامغة. السلام على الصراط الواضح والنجم اللاهق والإمام الناصح والزناد الخالق. السلام على